بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. مرحبا بكم في التمارين الجديد في الهندسة الفضائية للسنة الثانية علوم فيزيائية وعلوم الحياة والأرض. نص التمارين كيقول: نعتبر في الفضاء المنسوب إلى معلم متعامل منظم OEGK المستوى B1 الذي معادلته الديكارتية x زائد z ناقص 1 يساوي 0، مستوى B2 الذي يمر من النقطتين A0 1 0 و B0 0 1 و E و A بمتجهتان موجهتان له. أولا، تحقق من أن y زائد z ناقص 1 يساوي 0 هي معادلة ديكارتية للمستوى B2. ثانيا، سؤال ألف: حدد إحداثيات كل من النقطتين H و K المسقطين العموديين للنقطة O أصل المعلم على المستويين B1 و B2 على التوالي. سؤال ب: قارن مسافتي O عن B1 وعن B2. ج: حدد معادلة ديكارتية للفلكة S المماسة للمستوى B1 في H وللمستوى B2 في K. إذن على بركة الله، بالنسبة للسؤال الأول، تحقق من أن y زائد z ناقص 1 يساوي 0 هي معادلة ديكارتية للمستوى B2. إذن لتكن m x y z نقطة من المستوى B2. إذن m تنتمي إلى B2 تكافئ أن محددة ديالت AM AB E، حقاش عندنا AB و E متجهتان موجهتان لهذا المستوى B2، إذن كتساوي لنا 0. هنا عندنا ديتيرمينون أو محددة ديالت AM AB E شنو هي؟ إذن AM هي XM ناقص XA اللي هي X ناقص 0 و Y ناقص 1 و Z ناقص 0. AB هي XB ناقص XA اللي هي 0، YB ناقص YA و ZB ناقص ZA، وعندنا E اللي هي 1 0 0 كتعطينا تساوي 0. هذه كتعطينا هي X. هي X ناقص 1 0 1 0 ناقص Y ناقص 1 0 1 1 0 زائد Z 0 1 1 0 أو ناقص 1 0 يساوي 0. لهنا كتعطينا X في ناقص 1 في 0 ناقص 1 في 0 اللي كتعطينا 0 وكتمشي. إذن X في 0 ناقص Y ناقص 1 مضروبة في 0 في 0 ناقص 1 في 1 اللي هي ناقص 1 زائد Z في 0 في 0 ناقص 1 في 1 اللي هي 1 تساوي 0. هذه كتعطينا، هذه مشات x في 0
كتعطينا ناقص إكغيك في ناقص واحد اللي هي إكغيك، زد في واحد اللي هي زائد زد، وهنا ناقص واحد اللي هي زائد واحد في ناقص واحد كتعطينا ناقص واحد يساوي صفر. إذا هذه هي المعادلة الديكارتية ديال بي 2، وحنا جاوبنا على السؤال الأول. بالنسبة للسؤال الثاني، حدد إحداثيات كل من النقطتين أو النقطتين أشواك المسقطين العموديين للنقطة أو أصل المعلم على بي واحد وبي 2 على التوالي. إذا باش نحددو إحداثيات ديال أش المسقط العمودي ل أو على بي واحد، إذا هنا هي أش هي تقاطع ديال المستقيم العمودي على بي واحد والمار من أو مع المستوى بي واحد. هنا خاصنا نحددو معادلة ديكارتية للمستوى وتمثيل بارامتري للمستقيم العمودي عليه والمار من أو. بالنسبة لبي واحد كنعرفو أصلا أنه المعادلة الديكارتية ديالتو هي إكس زائد زد ناقص واحد يساوي صفر. اش كيبقى لنا هو التمثيل بارامتري، ولدينا هذا غيكون على هذا الشكل إكس إكغيك زد يساوي. إذا هنا غادي نديرو النقطة التي يمر منها المستقيم اللي هي صفر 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 زائد، بما أن هذا المستقيم عمودي على المستوى بي واحد فإن الإحداثيات أو المعاملات ديال إكس وإكغيك وزد هما إحداثيات المتجهة الموجهة للمستقيم العمودي على بي واحد. إذا هي واحد في تي، صفر في تي، وواحد في تي، حيث تي تنتمي إلى R أي. إذا هنا غتعطينا إكس يساوي تي، إكغيك يساوي صفر، والزد يساوي تي حيث تي تنتمي إلى R. دابا يكفي أن نعوضو إكس وإكغيك وزد في المعادلة الديكارتية ديال المستوى باش نلقاو تي شحال كتساوي. إذا إكس اللي هي إذا تي زائد زد اللي هي كتساوي تي ناقص واحد يساوي صفر. إذا اثنان تي يساوي واحد، ومنه تي يساوي واحد على اثنان. التعويض ديالنا في التمثيل البارامتري نعوضو فيه تي، كنلقاو أن إذا إكس يساوي واحد على اثنان، إكغيك يساوي صفر، زد يساوي واحد على اثنان، ومنه اش هادو هما الإحداثيات ديالها واحد على اثنان صفر واحد على اثنان. لنحدد إحداثيتي أو إحداثيات ك، لدينا هي تقاطع المستوى بي 2 والمستقيم العمودي على بي 2 والمار من أو. إذا بنفس الشكل عندنا خاصنا نلقاو تمثيل بارامتري للمستقيم العمودي على بي 2 والمار من أو، ولقينا في السؤال الأول المعادلة الديكارتية ديال بي
2. إذن ولدينا المعادلة الديكارتية ل بي 2 هي اش كيف لقينا هي إيكغيك زائد زد ناقص 1 يساوي 0. و إكس إيكغيك زد كيف ما لقينا في السؤال الأول غنلقاو تمثيل بارامتري للمستقيم العمودي على بي 2. إذا يمر من أو، إذا النقطة هي 0 0 0 زائد إحداثيات المتجهة الموجهة له هي 0 معامل ديال إكس، 1 المعامل ديال إيكغيك، و1 المعامل ديال زد. إذا 0 0 1 في تي، أو 0 1 1 في تي في تي في تي. نغيرهم واحد شوية باش ما يتغلطوش لنا مع السؤال الأول، حيث تي بريم ينتمي إلى ار اي اكس إيكغيك زد. هنا اكس غتعطينا هي 0، إيكغيك هي 1 تي بريم، والزد هي 1 تي بريم، حيث تي بريم ينتمي إلى ار. بالتعويض ديالنا الإكس وإيكغيك والزد في المعادلة الديكارتية ديال المستوى كنلقاو أن في بلاصة إكس كتعطينا 0، بلاصة الإيكغيك كتعطينا هي تي بريم، زائد زد هي تي بريم، ناقص 1 تساوي 0. أي هنا 2 تي بريم كتساوي لنا 1، إذا تي بريم كتساوي لنا 1 على 2. ملي غنلقاو تي بريم كيساوي 1 على 2 غادي نجيو ونعوضوهم في التمثيل البارامتري ديال المستقيم العمودي. إذا في التمثيل البارامتري غادي نعوضو هنا إكس، إذا كتعطينا إذا إكس يساوي 0، إيكغيك يساوي تي بريم اللي هي 1 على 2، والزد كتساوي تي بريم اللي هي 1 على 2، ومنه ك 0 1 على 2 1 على 2. هنا اش كيبقى لنا؟ كيبقى لنا السؤال إذا حددنا النقط إحداثيات النقط اش و ك، بقى لنا قارن المسافتي او عن بي 1 و عن بي 2. قارن المسافتي أو مسافتي او عن بي 1 و بي 2. إذا مسافة بي 1 لأن السؤال ب مسافة O عن بي 1 هي المسافة O اش، لأن اش هي المسقط العمودي ل O على بي 1. إذا هنا او اش هي اش جذر مربع ديال اكس اش ناقص اكس او، وحنا كنعرفو ان اكس اش كيف لقينا هي 1 على 2، و اكس او هي 0 أس 2 زائد اكس إيكغيك اش اللي هي 0 ناقص اكس او اللي هي 0 أس 2 زائد إيكغيك زد اش اللي هي 1 على 2 ناقص زد او اللي هي 0 أس 2. إذا هذه كتعطينا هو جذر مربع ديال 1 على 2 أس 2 اللي هي 1 على 4 زائد 0 زائد 1 على 4. إذا كتعطينا هي جذر ديال 2 على 4 اللي هي جذر ديال 1 على 2 اللي كتساوي لنا جذر
2 على 2. بنفس الطريقة ولدينا مسافة O عن المستوى P2 هي المسافة OK. إذن OK غادي تساوي لنا هي جذر مربع ديال XK اللي هو 0 ناقص XO اللي هو 0 أس 2 زائد YK اللي هي 1 على 2 ناقص YO اللي هي 0 أس 2 زائد ZK اللي هي 1 على 2 ناقص ZO اللي هي 0 أس 2. بنفس الطريقة ديال ديك الساعة غنلقاوها هي 1 على 4 زائد 1 على 4 زائد 0 اللي هي 0 ناقص 0 أس 2 اللي كتساوي لنا هي جذر ديال 2 على 4 اللي كتساوي لنا هي جذر 1 على 2 اللي كتساوي لنا هي جذر 2 على 2. نلاحظ أن OH كتساوي لنا OK كتساوي لنا جذر 2 على 2. بهذا كنكونوا سالينا السؤال ب. سؤال جيم. حدد معادلة ديكارتية للفلكة S المماسة للمستوى P1 في H والمستوى P2 في K. هنا أول شيء خاصنا نحددو المركز ونحددو الشعاع. إذن لدينا باش نحددو المركز عندنا لدينا السؤال جيم لدينا الفلكة S مماسة للمستوى P1 في H. إذن العمودي على المستوى P1 في النقطة H غادي يكون يمر من مركز S من مركز الفلكة. إذن أي مستقيم يمر من مركز الفلكة ويمر من نقطة التماس مع شي مستوى كيكون عمودي على ذاك المستوى. إذن المستقيم العمودي على P في H يمر من مركز S. ونحن كنعرفوا أن العمودي على P1 في النقطة H هو، ونعلم أن العمودي على المستوى P1 في H هو المستقيم OH اللي حددناه ديك الساعة. ولدينا S مماسة للمستوى P2 في K. بنفس الطريقة إذن العمودي على المستوى P2 في K يمر من مركز S. ونعلم أن العمودي على P2 في K هو المستقيم OK كيف ما شفنا في الأسئلة اللي سبقت. إذن وبما أن OK و OH يتقاطعان في O فإن O هي
مركز الفلكة S. إذن إذا كان O مركز الفلكة S ومنه المسافة OH، إذن OH ومنه الشعاع هو OH اللي كيساوي OK اللي كيساوي لنا جذر 2/2. وبالتالي المعادلة الديكارتية ل S هي اش غادي تكون؟ هي x ناقص 0 أس 2 زائد y ناقص 0 أس 2 زائد z ناقص 0 أس 2 يساوي جذر 2/2 أس 2. هنا 0 0 0 هي إحداثيات المركز اللي هو O، وهنا جذر 2/2 اللي هي الشعاع. إذا كتعطينا x أس 2 زائد y أس 2 زائد z أس 2. هنا كتعطينا هي 2/4 اللي هي 1/2. كنردوها للجهة الأخرى كتعطينا ناقص 1/2 وكتساوي لنا 0. إذا هذه هي المعادلة الديكارتية لفلكة S. وبهذا كنكون سالينا التمرين. كنكون نتمنى أنه يكون أفادكم هذا التمرين، ونلتقي إن شاء الله في تمرين آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.